الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين. النهارده ان شاء الله هنتكلم معاكم عن برنامج عمل لوجو 3D متحرك اكساري 3D ميكر 7. ان شاء الله هنسيب لكم الرابط بتاعه تحت صندوق الوصف. كل ما علينا نخش على الموقع الخاص بيه، نختار الرابط الاولاني، هنتك ترن ناو، بعد كده نضغط داونلود. هنا الموقع ده بيطلب منك ان انت تدخله الايميل وتختار الدولة، وبعد كده تعلم على العلامة ديت inform me about update، وبعد كده بتتكاله على انا لست برنامج روبوت، وبعد كده داونلود. البرنامج بينزل معاك عادي خالص. طبعا انا نزلت البرنامج قبل كده وسطبته، فهو هيظهر معاك على سطح المكتب بالايقونة دي. كل ما علينا ان احنا دلوقتي نضغط على البرنامج دبل كليك مرتين شمال. طبعا هنا البرنامج ده مدفوع، فاحنا هنشتغل بيه كونتينيو تريال، يعني نشتغل بيه تريال دلوقتي مؤقت. طبعا انا كنت عامل شرح عليه عشان اعرف ازاي بيشتغل. دي واجهة البرنامج. احنا اول حاجة بنضغط هنا نيو، بيجي الكلام ده كله. احنا بنختار الشكل اللي احنا عاوزينه زي ما ظهر قدام حضراتكم كده. نتك هنا ستوب، نسحب كده ونطلع بيه هنا. طبعا هنا في بداية المربع ده نكتب الكلام اللي احنا عاوزينه، كنترول ايه تحديد الكل، وبعد كده ديليت. نكتب اسم القناة بتاعت حضراتكم، مثلا بهاء سالم. هنا بتختار البونت بتاع الخط، طبعا لازم تحدد عليه كله، وتختار تكبير تصغير الحجم. تمام، زي ما حضراتكم ايه شايفين الكلام ده. هنا ملهوش اي علاقة خالص. وهنا توسيع، لو انت حابب ان انت توسع الحروف عن بعضها. وهنا مفيش اي حاجة خالص. طبعا نيجي هنا بقى ليه للخطوط نفسها، اختار شوف الخط اللي انت عاوزه واللي انت حابه. مثلا الخط ده هنا تدخين، طبعا كلنا عارفين الكلام ده. لو انت حابب ان هي تكون مايلة او مستقيمة، متفرغة او زي ما هي. بعد كده نتك اوكي. الشغل كلته بالماوس زي ما حضراتكم شايفين. حابب ان انت تعدل فيه اي حاجة، اهم حاجة تظهر معاك ايه علامة المستطيل ده. تقدر تسحب زي ما انت حابب، يعني مثلا كده اهو، تكبر وتصغر العرض اللي ظهر قدامكم. ونرجع بقى هنا تاني. مثلا احنا كده خلاص كتبنا الاسم بتاعنا. حابين ان احنا نظلله في ده في ده في ده في ده. انا بحب دايما ده. هتقولي ليه؟ اقولك يا باشا بص، انا الاسم ظهر معايا بالعرض، الاطار اللي انا عملته ده بايدي اللي انا هتخنه وارفعه زي ما حضراتكم شايفين كده، ونرجع بيه تاني
نتك بلاي ونشوف. الدخلة بتاعته مش عاجباني، نعمل ايه؟ تكة اخر خيار من تحت هنا، وبعد كده نضغط على العلامة دي، نختاروا الشكل اللي يعجب حضراتكم زي كده، داير ما يدور مع بعض. مثلا نختار ده. تمام. نعمل ايه بعد كده؟ نيجي على الإضاءة، اللايت، نحدد بقى الألوان، نتك على كلمة color option، التكست، اختيارنا، والبوردر، والبيك جراوند، دولت اللي احنا هنشتغل عليه. التكست ان احنا نغير اللون بتاع الكلام نفسه زي ما انتم شايفين كده، اهو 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 اهو. تمام. بعد كده البوردر اللي هو المتحرك اللي هو الدوران، نخلوه كده احمر ولا ازرق، ولا فاتح. تمام. البيك جراوند اللي هو الخيار الثالث اللي احنا اتكلمنا عليه، اللي هي الخلفية العامة اللي ورا النص زي ما انتم شايفين كده بالظبط معانا. ده على حسب الذوق العام بتاعكم ايه اللي هيمشي معاه. بعتذر. اختاروا، شوفوا ايه اللي يمشي معاكم. انا مثلا انا نعملها تيست كده على اللون الابيض. تمام. طب انا كده خلصت، حابب ان انا اسيف، اعمل ايه؟ اجي هنا اكسبورت ونحدد ونقول له سيف لي الكلام بره، مثلا ايه، شعار متحرك القناة، وبعد كده اقول له سيف. نيجي بقى للمربع ده، لو اخترنا الخيار اللي هو اليوزر، جودة اللوجو هتكون وحشة، فخليها زي ما هي فوق، واللون نخلوه 256، وبعد كده نقول له سيف زي ما حضراتكم شايفين تحت اهو كده اكتمل معانا. نطلع بره خالص، نشغل، ادي الشعار اللي نزل معانا. تقدر بقى في المونتاج بتاعك تاخده وتركبه على الفيديو، يبقى بدل ما الصورة ثابتة لا يبقى شعار متحرك واحترافي. واتمنى ان البرنامج يكون نال اعجابكم، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.